لو لقيت شروخ بعد صب السقف مباشرة زي اللي قدام حضرتك، كل اللي هتعمله هتجيب شكارة سيكا جراوت 214 مع لتر أديبوند 65. هتخلط المكونات كويس جدا بالمياه، هتعمل مونة لباني وتبدأ تسقي الشروخ كويس جدا. ويفضل عمل طبقة بسمك نصف سنتي أعلى السقف باستخدام المونة لزيادة الحماية. كمان اوعى تنسى تعزل السقف باستخدام شرائح الممبرين أو العزل الأسمنتي لو كان سقف دور أخير.